شكرا لك يا داني، أنا عارف أنك عم بتتابعنا. هو مش من جيلي، أنا أكبر منه ب7 سنين، بس أغاني أثرت على أجيال من الناس، أغاني فيها من الفرح وفيها من الذكريات، خلاها تبقى علقانة في الأذهان حتى الآن بعد حوالي 30 سنة من إطلاقها. النجم علاء زلزلي ما بيحتاج إلى تقديم، اسمه لوحده بيقدم نفسه. محمد الجردبو وهذا التمهيد. بدك تدلع من على دلعونا، لازم تتعلم سحرة وفنونا. في دير قانون النهر بالجنوب اللبناني ولد علاء زلزلي قبل 50 عاما و3 أيام، وهناك عشق الطبيعة وتسلق الجبال فتعلم أن يتعب ليصل، وهناك تعلق بالصيد فتعلم أن يصبر ليفوز، وهناك أحاط به السحر والجمال فنمى الحس الراقي. يا حنون قلبك حنون وجنون حبك جنون. في سن 20 أطلق أول ألبوماته، ومنذ ظهوره الأول خطف الأضواء بأسلوبه الشبابي وبحيويته، فكان إلفيس الشرق. لاموا لي اللي غاروا مني وقالوا لي وش عجبك فيها، جاوبت اللي جهلوا فني خذوا عني شوفوا بيها. علاء زلزلي يخطط جيدا وينتقي جيدا ويبحث عن الإضافة، لأن أكثر ما يميزه جنونه على المسرح. من الأصوات القليلة التي تجيد الغناء بكل الألوان واللهجات، وعلى يحصد الجوائز ويغني لكل شيء جميل وهادئ. العب لبنان بالملعب أبطالنا، العب لبنان تنحقق أمالنا، العب لبنان وترفرق أعلامنا، الملعب ميدان وبالملعب أبطالنا. كان رياضيا فغنى لمنتخب لبنان وغنى للمنتخب الجزائري كذلك. يلا يلا يا ولادي نرفع علم بلادي، علوا علوا الايادي وصوت العالي نغنيها، علي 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 علي. غنى للبنان وغنى مؤخرا لبيروت. شعب الوفي مكمل احلى من الاول، رح ترجع. علاء زلزلي عانق المجد فعرف بملك المسارح وزلزال المسارح للتفاعل الكبير الذي يلقاه من الجماهير في حفلاته، لكنه بعدها اعتقد جازما أن رصيده الثري سيضمن له البقاء في الساحة حتى وإن غابت الأعمال الجديدة. علشان احنا مع بعضينا من أول مرة لوحدينا، ولا حدش بيبص علينا، يا ميمي إلا ويروح يوصلنا، هي غرامي والقصة كلها. مؤخرا راجع على زلزلي قناعته وأكد أنه فهم القصة كلها، فأمتع جمهوره بألبوم القصة كلها. كان أحلى يوم يوم ما قلت بحبك فيه، وهعيش عمري وسنيني معاك. 30 عاما أمتع فيها على زلزلي عشاقه، والأكيد أن القصة كلها لم تنتهي، وأن هناك فصولا وأجزاء مقبلة أكثر إمتاعا وزلزلة. محمد جردبو، صدى الملاعب.